فرحان جاوي اني شفتك يا ابو اسماعيل. اسرارك ان محدش يجي يزورك واللي خلاني مش قادر اجي ولو مره واحده في الشهر. عارف يابا عارف، بس اعمل ايه؟ بقالي كام يوم كده وانت وحشني وهفف عليا والله. انت كمان وحشني اكتر. ايام هتمر بسرعه هتعوض كل اللي فات، هتهون هتهون ان شاء الله وتخرج. ما تبصش يا ولا، ما تبصش على اللي فات، بص قدامك، اتجوز، ربي ولادك اللي ربنا كاتبهم لك. في الوقت نفسه ايدك في ايد اخوك شرف، راعي امور العيله، امور البلد. خلي بالك من اختك رضوان وحسن. بدري جوع الكلام ده يا فتح الله، بتقوله ليه؟ بعدين انا جوا وانت اللي بره، يعني المفروض انا اللي اوصيك مش انت. محدش عارف ايه اللي ربنا كاتبه لنا. لا يا ابا، الحزن بيطل من جوه عينيك وانا شايفه اهو. بيك ايه يا اخويا؟ مالك؟ اما ربنا يفك اسرك هنقعد سوا واحكي لك عن حكايات بجنين وميت السخاوي والزاويه. انا كنت عامل حساب اللي هيحصل من اول يوم دخلت فيه السجن، كنت عامل حساب النار اللي هتشب في ديولك الناس كلها بجنين. ليش معك في حكاية الدار؟ المسألة أكبر من كده بكتير. يمكن حكاية جعفر وحمات كانت الشرارة اللي مسكت في كوم الكش، بس النار لما وجوجت طلعت اللي كان لابت في سترنا، طلعت الجبروت اللي ساكن، فتحت سكة الافتراء والصلب، خرجت الوحش اللي كان نايم جوانا. شايف يا ولا؟ شايف ايه يا فتح الله؟ دم يا ولا، دم اللي مغرق ايديا يا ولا. لا بيتغسل ولا بيروح. لا يا اخويا لا لا، مفيش ولا نقطة دم على ايدك اهي، مفيش نقطة دم مبجعها هدومك. قوم يا فتح الله، انت محتاج ترتاح. محتاج ترتاح يا اخويا. ابعد عن بشنين واللي في بشنين يا اخوي. تقلقش يا ولا، لازمة واحدة عندي. قل لي ما انتش مش لازمك اي حاجة تانية. كتر خيرك يا اخوي، كفاية اللي انت جبته معاك، كفاية المسجين كلها تدعي لك. اشوف وشك بخير. مع السلامة يا فتح الله. بص لإيد الحجة ست اخواتها وسلمني عليها. إن شاء الله ما تنساش كل كلمة قلتها لك. حاضر يا أخوي، مش هنسى. معين عارف مين ده؟ مش فاكر اللي بيجيب لك اللعب الحلوه؟ كنت ابوي افتكرتك. هلا حبيبي، هلا اسماعيل، هلا في حضن ابوك يا ابني. تعالي بعد اذنك. تفضلي تفضلي. وحشتني وحشتني قوي يا اسماعيل.
يا ترى أنا كمان وحشتك. سيبني بقى عايزة تروح عند مين؟ عند أمي. عند أمك؟ هي أمك فين؟ في البحر. بتعمل إيه في البحر؟ بترجع بالليل. بترجع بالليل؟ مبلولة. هدومها إيه؟ مبلولة؟ سامحني يا ابني، أنا عاوزك تسامحني. عملت حاجة وحشة؟ أنا عملت حاجات كتيرة. يا ريت تسامحني وتدعيلي علشان أنت مبروك ونفسك طاهر. خدني معاك البحر. لو مش عايز أنا أروح أنام وأستنى ماما أما تيجي بالليل وهدومها مبلولة.